التشطيبات المعدنية السائلة. بتبدأ تطرطش بالبلاستيك بمعجون أو بأسمنت أبيض، مفيش مشكلة. تدهن الجنب أسود، تبدأ تبتن فيه بالذهبي أو بالفضي على حسب تبدأ اللي أنت هتشتغل عليه تبتن بيه. فأتمنى منكم أنتوا بس يا ريت تدعموني وتشتركوا في القناة وتشاركوا الفيديو لو أنت استفدت من الفيديو، تعمل لي لايك وتشاهد الفيديو وتدعمني بمشاهدتك وتشجيعك ليا، وتكتب لي كومنت كده يليق بيك وبأدبك وذوقك، وربنا يوفق الجميع. وده الفيديو بتاعنا، ده التشطيبات المعدنية السائلة. الفيديوهات دي مش موجودة على اليوتيوب والأفكار دي جديدة جدا، أنا مقتبسها ولكن أنا عملتها. ويا ريت تدعمني في قناتهم ديكور. طبعا احنا هنا معانا ميه. طبعا انا هعمل يعني الشغل ده على القد جدا، يعني انا مش هخمر كتير، انا هوريكم الفكره والطريقه ازاي تعمل التشطيبات المعدنيه. فده جبس ممتاز، تمام، ده جبس ممتاز. ممكن تضيف معجون، بس اهم حاجه المعجون يعني ما يكونش المعجون سائل قوي علشان ما يسيلش في الحيطه. فتبدا تعجن كده. ممكن تعمله باسمنت ابيض، مفيش اي مشكله. انت ممكن تعمل باسمنت ابيض. فتعالوا كده هنا نشوف هنا كده. ادي الجبس بتاعي اهو. اللي انت ممكن تعمل كده،
هتبقى كده بالشكل دي، هتكون بالطريقة دي كده. طريقة بالطول والعرض. ادي طريقة اهي. ادي الطريقة اهي، نهايتها ودي الطريقة التانية.
أعتذر للجميع على الفيديوهات التي لا تفهموها، فأنا أقدم محتوى وأصنع محتوى في هذه القناة، وهناك بلدان كثير لا يوجد فيها هذه الخامات، ولكن عليك أن تتفنن وتبتكر وتحاول أن تصنع ديكور مثل هذه الفيديوهات. فأنا لم أقصد أبدا أنني أستهين بأحد، ولكن أنا أوصل فكرة من وحي خيالي من هذه الفيديوهات. وأعتذر مرة أخرى لأي شخص لم يعرف أن يصنع هذه الديكور، ولكن في كل فيديو في الديسكريبشن تحت الفيديو يوجد كل شيء عن هذا المحتوى وهذه الخامات. شكرا لكم.